بس انا كمان بحبك. يخرب بيتك ما تنجح شويه، ايدك تقيله، انت بتلعبوا بسرعه حره ولا ايه؟ بعدين يا حبيبتي، طب ما انا كمان بردان. والله وانا كمان بردانه، بس انا قلت لك هجيب لك البطانيه ولا الدفايه. مش عارف انا اقول لها ايه، ما بتفهمش. وقع على راسها وهي صغير. يا حبيبتي انا بصي، وزمان وانا صغير لما كان بيبقى الجو برد وبردان كده، وانا كمان كانت امي تاخدني في حضنها وتدفيني. الا ما ناقصت كمان غير ان اجيب لك امك تحضنك يا اخويا. يخرب بيتك جاموسه، اقسم بالله جاموسه. يعني تشوفها كده تقول هيفاء وهبي، لكن من جوه الحاج وهبي. في الساعه دي انا الحاج وهبي. يا بنت فهم، عايزك تدلعيني كده، تحضنيني، ترقصيني. لحظه. ايه؟ لحظه واحده. ايه بس؟ لا لا هنقلع. ايه في قال برقص لك. طب يلا هلا هلا هوب، هلا هلا هوب. انا مالك الغلا يا مالك إيه؟ في ايه؟ ما تندمج معايا. انا كده اندمج معاكي؟ ايوه. حاضر يلا تاني. هلا هلا هوب، هلا هلا هوب، انا مالك الغبا يا لا يا بروطه. ايه ايه في ايه ده؟ رقص ده؟ ايوه ده رقص. رقصي بدلع انوسك. خليكي مويسه، خليكي منحرفه. انا جوزي يا ابني. الحاجات دي لعبتي. استنى بس شايفه الدنيا ساقعه وبتاع. لحظه. يلا يلا ده ايه كده؟ اغراء كده كده يا بابا. ده لما اشوفها في الشارع مع اي واحده معديه عادي بتعمل لي كده. عارف احنا لو كنا اتجوزنا يا عمر كان زماننا دلوقتي، كنا متفاهمين في كل حاجه. بس لو النصيب بقى هنعمل ايه؟ طب ما احنا لسه فيها. ايه رايك نتجوز؟ انت بتهزر يا عمر؟ انت راجل متجوز وبتحب مراتك. دي ستي انا بحبها وكل حاجه، بس هي ذكر ارجل مني عليا النعمه. بعدين يعني انت بتحبيني وانا بحبك ومفيش مانع كده يعني بس ممكن اسالك سؤال؟ انت تعرف ترقصي؟ يا في واحده ست ما بتعرفش ترقص؟ انا كنت حاسس يعني انت قصيره بس لئيمه، انت عفريت. طب ايه بقى ما تقومي ترقصي؟ بهزر طبعا بهزر، يعني بعد الجواز وكده. ها هي ساعة قوي، بس كل الدولاب مفيش فايدة. الموضوع ده محتاج حاجة تخرج. المهم اعمل سحلب بقى. السحلب المكار. ازيك يا هانم؟ ازيك يا حبيبي؟ خليكي قاعدة لفة بالبطانية بتاعتك دي. هادي مش دي بنت خالتك؟ ازيك؟ كانت بنت خالتي، دلوقتي بقت مراتي، المدام التانية القمر. نعم اقلعي دلوقتي. ايوه فك واقلعي، من اول الشتاء متحايل عليك تقلعي. اقلعي يا اختي. انت بتقول ايه يا راجل انت؟ بقول اللي سمعتيه، تبقى مراتي. مرات مين يا راجل انت؟ مراتي انا، اوعى تقربي لها. انت بتدافع عنها كمان؟ طبعا مش مراتي. يا بنت مفتنية، يا بنت مجنونة، يا حيامة طويلة يا هبلة، الحقوني الحقوني.